واش الدراري هانيه بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوريكم فيديو كيفاش دير طور اللعاب ديالك بالتطويره اللي تكون مناسبة وطويره تكون زوينة ويجيك مطور مزيان. كاين بزاف ديال الدراري كيبداو يطوروا تطوير عشوائي. هذا الفيديو هذا غادي نوريك كيفاش تطور اللاعب ديالك بلا ما تخسر فيه الوقت ديالك. المهم الدراري ما تنساوش اللايكات، partage و commentaire وديك subscribe في يوتيوب وفيسبوك الدراري. وحنا ندخلو دابا نكليكو على النقطة ديالنا، تطلع لنا ال page الرئيسية. غندخلو تاتي واحد شوية تدخل. كنديرو الغاء، هذه فقط ديال التعليق، انا ما بغيتش ندير التعليق. كندخل لفريقي، خطه اللاعب، كنكليكي على التحتانيه الفوقانيه فيما كاين اللاعب اللي بغيت نطور. كنهبط واحد شوية كنقلب على واحد اللاعب نطوروه باش نوريكم كيفاش. ناخذ هذا اللي فيه الارجنتين، نبركو عليه، كنمشيو للتدريب على المستوى، كنعطيو كل وحده حقها. ومن بعد غنوريكم كيفاش تجيبوا وحدين اخرين. كنديروا العودة، كنديروا متابعه، عفوا كنديروا متابعه، كنديروا OK، كنعاودو نكليكيو عليه اللاعب، كنديروا تقدم اللاعب، كنكليكيو على تنفيذ، كنكليكيو على مصيبها وكيتطور بوحدو التطويره ديالو الخاصة. باش نجيبو هذوك اللعيبات عاوتاني كنخرجو من هاد الفريق هذا، بلاتي نحطو هاد اللاعب هذا من بلاصتو. ها هو اللاعب تطور، كانت فيه قبيلة 83 دابا 93. خاصنا نجيبو هادو عاوتاني، غنخرجو نديرو عوده، نخرجو من ال game، نمشيو للصفحه الرئيسية، غنمشيو للمتجر، نبركو على المتجر، غندخلو لهاديك ال GP بالزرق، يبانو لينا هاد اللعيبات هادو. غناخدو هاد المثلث، هاد les plots، كنشريوهم هادوك الفلوس الزرقين ديال ال GP، كنشريوهم، كنشريو واحد العدد اللي بغينا اولا واحد العدد كبير باش يكفيونا. عندي انا 8 مليون من هادوك ال GP، كنشريو العدد اللي بغينا، 3 هو اقصى حد كنشريو. المهم تنساليو، كنديرو العودة، كنرجعو للصفحة الرئيسية وفريقي، كنبرك على فريقي، كندخل لخطة اللاعب عاوتاني، كنجي لهنا كنبرك على داك اللاعب اللي باقي ناقص، راه باقي ناقص التطوير، كنبرك عليه، كنمشي للتدريب على المستوى عاوتاني، كندير كل وحدة كنعطيها حقها، كندير متابعة، كندير OK، كنرجع للعاب. فاش نكون ساليت راه غيبينوا ليا بلي ساليت، شتي ديك اكتمل التدريب صافي راه سالا. كنديرو تنفيذ الموصي بها وكيتطور صافي راه سالا التطوير ديالو. وهذه هي الطريقة باش ممكن تطور كاع اللعابة اللي بغيتي. هذه هي الطريقة اللي كاينة، كاينة شي طريقة أخرى ومكاينش شي وحدة يعطيها ليك. وهذا ما كان الدراري في هذا الفيديو هذا، نتمنى تكونوا بخير على خير، وما تنساوش داكشي اللي قلت لكم في اول فيديو، لايكات، partage وكومونتيرات و subscribe الدراري. وهذا ما كان، واللي بغى شي ماتش يحط ليا في commentaire باغي نلعبو. وهذا ما كان الدراري، تهلاو.